السلام عليكم، كي راكم دايرين خوتي؟ ça va، لاباس؟ غايا بخير الحمد لله. معكم افرو، قناة Jungle Things. فيديو جديد، réaction جديدة. track تاع اليوم داك صوت الشعب deux. يا باينة بلي خوتي بلي anti-système، track anti-système من الاخر باين. نتلاقوا بعد ال intro. okay، track تاع اليوم داك صوت الشعب deux. Let's go. Need people like me. You need people. صافي. You need people like me. Track يبدا direct you need people like me. You need people like me. You need people like me. You need people like me so you can point your fucking fingers and say that's the bad guy. You need This shit is dope. ويا داك. You need نبغيها انا هذي، هاد السطر نبغيها. هذا اللي يهدر خوتي في ال background سموه الباتشينو، اللي ما يعرفهاش ساي في الدور تاع توني مونتانا في Scarface. هذا فيلم بزاف شباب، خرج 1983 normalement. المهم تحية لبطوط صاحبي وحبيب، تفرجناه وقيلة 2013 ولا كنا في الجامعة تفرجناه مع بعض، هو Godfather essentiel تفكرتها والله ما تشابين. المهم هنا راه يقول you need people like me، نتوما تسحقوا وحدين كيما انا. So you can point، ماشي put، point your fucking finger. So you can point. تسحقوا ناس كيما انا باه تولوا تنجموا ترفدوا يديكم ولا صباعكم وتوجهوهم. So you can point your fucking finger and say that's the bad guy. توجهوا صباعكم للناس الفرشة كيما نقولوا وتقولوا باللي هذا فرشة، c'est-à-dire ما عندكمش ال courage باه تهضروها. Vraiment دخلة أسطورية من الضحك، parce que هذه نبغيها أنا. people like me so you can point your fucking fingers and say that's the bad guy. This shit is dope. مشني حنقولك سيد الرايس توما مافيا تغيبوها للطلاين، عصابة بركات عصابة وينما السبي الملاير، انفستيهم في الليريكا بيضة وخلي الشعب طاير. صنفي مال كي نشوف الجيل اللي ورانا طلعتوها كل شراير، انتم شعلتوا النار خونا جمال كلاها الفاير، ولد الجنرال ماجور حكمها بايس. دقيقة خاوتي نعاود، راه anti-système pro max. ال artwork خوتي، artwork كاع خط فوق العينين، X فوق الفم، تهدرش تهدرش. مشني حنقولك سيد الرايس توما مافيا تغيبوها للطلاين، عصابة بركات عصابة وينما السبي الملاير، انفستيهم في الليريكا بيضة وخلي الشعب طاير. صنفي مال كي نشوف الجيل اللي ورانا طلعتوها كل شراير، انتم شعلتوا النار خونا جمال كلاها الفاير، ولد الجنرال ماجور جمال الله يرحمه، الله يرحمه. Des fois تجي تهدر ما تلقاش تهدر parce que كلشي راه باين، الشي اللي يقول فيه داك والو والو. Continue continue. حكمها بايس، البلاد داخله في حيط والشعب يفرقت على البلايص، 3000 حراك في نهاري فيديو في المقايس، بلاد الحبس جور حكمها بايس، البلاد داخله في حيط والشعب يفرقت على البلايص، 3000 حراك في نهاري فيديو. هذه اللي صرات في هذا الصيف، قال لك اكبر calme صرات في التاريخ تاع البحر تاعنا، اطول calme 3000 حراك في المقايس، بلاد الحبس والكبس مازالوا قصايص، نيك الفوط ونيك لي راح تجيبوه رايس. حركوا فيكم كي العرايس وانا مشني خاين مشني حركي. دولة قحبة منا وروح ندزو في كل ما تتحركي. حب الوطن في دمنا، نيك الراب حنا الشعب لي همنا. كي تقلب سبنا تولي anarchie. حابين مشني خاين مشني. بغيت نقول حاجة صحيح، rappeur كيما هكا من يهدر هاد الهدر كيما هكا صحيح. شفنا كاين يديروها قبله واش صرا لهم وكاع الناس اللي فيكم les commentaires oui رانا معاك ومنا وملي راك معاه في les commentaires. فهمني غير حاجة، راك معاه في les commentaires ولا فاش صحيح، ولا تقعد من بعدها free كذا. شو الناس راها تضحي parce que هاد ال track هذا قادر يديروا له مشكلة صحيح. parce que رانا نشوفوا باللي حرية التعبير ما راهاش، ما بقاتش كي شغل صاي، ما بداتش تقعد حرية التعبير. حركي دولة قحبة منا وروح ندزو في كل ما تتحركي. حب الوطن في دمنا، نيك الراب حنا الشعب لي همنا. كي تقلب سبنا تولي بلي هذه الراب. نيك الراب حنا الشعب لي حنا الشعب اللي يهمنا. من بعد كي تطفر فيه يلقى روحه وحده مسكين. همنا كي تقلب ال track هذا على خاطر الشعب كيما نقولوا، راه يهدر في الشراه بيقول الشعب، راه هنا راه لسان الشعب هو. بسبنا تولي anarchie. حابين هدم فوق barrage، لحية طويلة كلاشي، تزيدوا تعقبوا عش. راك تشوف اخرجها solo squad للدولة. طويلة كلاشي، تزيدوا تعقبوا 10 سنين panaché. خرط مرض في بعضنا des apaches، ملا كل ولد قحبه فيكم يبقى ساكت يعتبر خاين الوطن، خاين دم الشهداء اللي مات. علي la pointe تاع عمر j'ai la tête dure. خاين الوطن خاين دم قحبه فيكم يبقى ساكت يعتبر خاين في بعضنا des apaches، ملا كل ولد قحبه فيكم يبقى ساكت يعتبر ملا كل واحد، ملا كل يبقى ساكت يعتبر خاين. خاين الوطن خاين. هذه هنا على مرة على les rappeurs ولا على الشعب كاع. دم الشهداء اللي مات علي la pointe تاع عمر j'ai la tête dure. امين الي dans le cœur حي ميت ولا entre quatre murs. Dans le cœur حي ميت. امين الي dans le cœur حي ميت ولا entre quatre murs. هذا امين الي خوتي ما عرفتهاش parce que تاني هنا في ال titre كاين امين الي. هذا امين الي ما عرفتهاش. Dans le cœur حي ميت ولا ما عرفته. Homme d'honneur ما نهربش نبقى هنا solide. Guérilla dans la tête نحارب فيكم because. عندي خوا قاعدة تفارع صوت الشعب ma gueule. عايش ديب في بلاد صوت الشعب ma gueule. طحين كلها ساكتة qui ose. Homme d'honneur ما نهربش نبقى هنا solide. Guérilla dans la tête نحارب فيكم because. عندي خوا قاعدة تفارع صوت الشعب ma gueule. عايش ديب في بلاد طحين كلها ساكتة qui ose. كينغ بون صوت الشعب. يا خوتي حراك في نهاري فيديو في كاين واحد الهدور نبغي نهدرهم وكاع شغل واحد ال message. اذا كاش نهار داك شاف الفيديو هذا شغل بصح معليش بالك كاش نهار نهضر معاه في ال privé وكاع ما تقدش تلونسيهم هنا. المهم خاوتي track anti-système والله هذا الله يجيب خير، الله يجيب خير وصاي. مانيش عارفين كاع. المهم كان معكم افرو، تلاقوا فيديو جديد ان شاء الله يكون يعجبكم الفيديو. خوتي peace and love، السلام عليكم.